شو عملت؟ الحمد لله. شو عديت مازال؟ نزل لي سوق. سوق والبقية ça va؟ ça va من. والله الجو هك تشوف عالمي بالضبط. الشعب الكل فرحان وكهو ان شاء الله مربوح. والله الجو تحفون، معناتها les juges معناتها sont tolérants هكا، معناتها يتبعوا فينا وعدينا كان gymnase، مازال ال course وال saut، ان شاء الله نعدم باهي هكا. Bonne chance à tout le monde. والله الجو كيما تشوف الحمد لله، اجواء باهيه برشا، الجماعة كل فرحانين ولاباس. لعبنا تو، عملنا شوية شوية course وبقينا نتستو ونسخنوا واحد، وان شاء الله تو قاعدين نرتاح شوية باش نخدموا شوية saut، وبعد بقدرة الله نعملوا شوية جيمناستيك. ان شاء الله ربي ينجحنا الكل. Ça va, c'est bien passé الحمد لله ربي، عدينا course والبقية مزيان، ان شاء الله ربي يسهل. ان شاء الله ربي يسهل. وانت؟ حطينا عديت ال course ومازلنا gymnase وال saut. الحمد لله، شوية تعب، الحمد لله. علاش تعب؟ تحت parasol والماء بحذاكم. هاي الماء سخون. شنو هما les notes، ça va؟ الحمد لله لاباس، ان شاء الله ينجح. ان شاء الله كل ناجحين معناها. يعيشك، ان شاء الله ان شاء الله ربي ينجحهم ان شاء الله. ميرسي. وليدات متربين، وليدات يسهلونا في الخدمه، معناها جو باهي. عملت فيك سخان؟ سخانه مش عاديه، سخانه مش normal. ربي معك. اليوم خير من امس، امس بالحق تعبنا. والله ça va لاباس. والله طيب الاجواء تراو فيها على عين المكان، تبارك الله عليكم مواكبين الحدث. بالله خليها هذه ما تخسرش. والله العظيم كل واحد وجهده، كل واحد. وبليت احنا نعاونوا فيهم، عاونا التلامذه الكل. عملول يعني ما وقعتش بكالوريا التربية البدنية بمناسبة الموقع في الثورة واحد وكل شيء، وكانت وزارة التربية حذفت امتحان اختبار التربية البدنية والرياضة. لاحظوها السنة هو الاقبال المتزايد للتلامذه، انه نسبه الاعفاءات قلت. نشوفوا باللي يكونوا التلامذه مقبلين على الماده، نشوفوا باللي يكونوا المعهد هذا بحال فيه اربعة معفين فقط، وهذا كان يدل على انه التلامذه عندهم اقبال وراضيين بالاجواء نتاع الرياضه. مركز الكتابة اللي هو تجميع الاعداد وباش نحسبوا المعدلات نتاع التلامذه. تجينا الاوراق par atelier، كل اتelier وحدها، القفز، الرمي، ال gymnastique وال course، نجمعوهم الكل. في كل قسم يجوه اربع اوراق، كل ورقة نتاع اتelier معينه، نجمعوهم الكل ونكونوا منهم المعدل نتاع التلميذ. كل تلميذ ياخذ ثلاثة اعداد، المجموع نتاعهم نقسمه على ثلاثة وهذاك المعدل نتاع التلميذ. إلى حد اللي وصلنا إلى حد الآن مجموعة من الأوراق، ما ثمش حتى قسم كامل، لكن الظاهر أن المعادلات طيبة والمستوى نتاع التلامذة مستوى طيب.